تعالوا خلينا نسوي الكيكة البركانية بطريقة كلش سهلة وكلش بسيطة وطعمها كلش طيب، وأني متأكدة إذا تجربوها راح تصير إدمان. ما تتخيلون حبايبي طعمها شقد طيب وطريقتها سهلة وبسيطة. نبدي بالمكونات ونقول بسم الله. بالبداية راح نحتاج 3 بيضات بدرجة حرارة المكان، نخفقهم بالخفاقة اليدوية أو الكهربائية على الخفيف بهذا الشكل. راح ننزل عليهم 1.5 كوب من السكر، ولازم السكر ننزله على دفعات بهذا الشكل ونخفق. وضروري حبايبي بهاي الخطوة لازم تخفقون كل زين حتى يصير قوام البيض مثل الكريمي مثل هذا عينا. من بعدها حبايبي راح ننزل عليهم 2.75 كوب من الزيت النباتي بالتدريج ونخفق بهذا الشكل. راح ننزل عليهم 2 كوب من الحليب السائل، وإذا كان ما متوفر تقدرون تخفون الباودر بمي. ننزل عليهم ملعقة كبيرة من الفانيلا سائلة أو باودر، استخدموا المتوفر، ونص كوب من الكاكاو الباودر الخام، وملعقة صغيرة من النسكافيه، وملعقة صغيرة كلش من الملح. نمزجهم كل زين حتى نتخلص من كل التكتلات. هنا عندي 2.5 كوب.